صياد ورحت اصطاد، صادوني طرحوا شبكهم رموش العين، صادوني يا عدوية. يا ليل يا قمر كل من كان واقف عالشبك، يا ليل يا قمر كل من كان طالب عالشبك، يا ليل يا قمر كل من كان طالب عالشبك. اسقيني يا شبة وناوليني حبة مية، اسقيني يا شبة وناوليني حبة مية، اسم النبي حرسك اسمك ايه ردي عليا. يا عدوي اوعى تحلوا المراكب، والله يا ناس مراكب اوعى تحلوا المراكب، وانا حاطط رجلي في المي الا ومعايا عدوية عدوية. في ايديا المزامير وفي قلبي المسامير، في ايديا المزامير وفي قلبي المسامير، الدنيا غربتني وانا الشاب الامير، رمشك خطفني من اصحابي وانا صياد، لفت بلاد وبلاد وبلاد، اتاريكي ساكنة الناحية دي، يا سلام يا ولاد. من كان يقول البصادي اصطاد صياد، اوعوا حلوا المراكب، والله يا ناس مراكب اوعوا تحلوا المراكب، وانا حاطط رجلي في المي الا ومعايا عدوية عدوية. شكرا لفؤاد ولكل المعجبين والمعجبات واصدقاء فؤاد. وبهالسهره كل مشترك من الخمسة رح يؤدي اغنيتين بصورة فردية بدلا من اغنية واحدة. هلا خلونا نسمع راي اعضاء اللجنة. استاذ الياس الرحباني تفضل. فؤاد ما راح نقول عنه انه هو منيح، بس كان الاغنية مش بحجمه. يعني عم بحكي انا والاستاذ اثنيناتنا كان عندنا راي انه مش انه الغنية مش حلوة، ما حدا يفهم، لانه.